هسه صار له قرن ما حد منظفه، هسه يطلع المطربه قلاها صوته حلو ما يخين. يابا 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 ها ها ابو الناس لك توزي يلطمني لا تلقيت. وينك؟ ما انا باخذ. ايش بيك؟ ايش بيك؟ لك عرت بي عبالك تيل. يا صبح انت حلاق قوة مدبر هنا بتصلح مسجلات. شنو حضرتك دا تنصب؟ على اساس انت خالك توماس اديسون حلاق قوة مدبرها. الله يرحمه لابوك والله قضى عمره يفر بالماكينه مال الخيل. بس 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 دقود عمي دقود. زيني لو لا؟ دقود يلا قود. زينك ليش ما زينك؟ قابل زينتهم احسن من عندك. يلا اقعد. هسه ما تقول لي هاي سوالفك ما تجوز منها، يوم منتول يوم ما ادري ايش بيك. لك بابا من قهري يعطيني الحق، ابوي يعطيني الحق من قهري. سعد بالتوقيف وسمير ملتي ويا مرته، لما تقول لي انا شو يصير بيا؟ زين قول لي خير ابو سعود ليش انسجن؟ ايش ما ادري اني وحده ماخذه بضاعة باسمه ومسويه القائمة وجوي الشرطة اخذوه وذبوه بالتوقيف. اي هذا ابو نور كل واحد ياخذ نصيبه بالحياة. هاي هسه شلون زينك ما قلت لي؟ والله ابو النور عندي ذن الصفاح شوية ارتب لي اياهن، بس هاي السقفيه لا تلعب بيها لان يعني كلش تعبانة. اي عندك ترويج بالاصفاح صحيح. شو والله؟ لا بس خوش سقفيه على بختك. فضني راح نتعامل منها وهيك. فضني يا اخي. ايش بيك؟ شو صاير انت ما تتحمل الحكي، ايش بيك انت بتفهمني؟ اي شو دقيقة دقيقة بس خل اخذ هاي الرقله اللي فوق هاي. هسه زيني لو لا انت بعدين اقول لك صباح هاي الكلاوات سويها على واحد غيري. اني اموري راسكوب مكسر كحوف الدنيا كلها على راسي لاني لا تسويهن وياي زين؟ ايه هسه اللي سمعك يقول نص مقبرتي الكرخ من وراه. روح عمي روح، احنا كاكلين برغوث وراكبين ورا ام الدخان. روح ابو نوري. انت ليش ما تغير طريقة حياتك؟ شلون يعني؟ ايش تقصد؟ يعني ليش ما تتزوج؟ وسيولة منين اللي حتى تزوج؟ يعني ما صدقت طلقت ذنيكه؟ انت بس فكر واخوك سداد. لا والله يعني شلون؟ اني اروح القصبة واحكي وياها واخليها تشوفك الصور، واذا عجبتك الشغلة اتوكل على الله. لك داد الله يسمع من حلقك. صدوق صدوق لك داد اتأهل واصير صاحب عائلة من جديد. وينك ربي؟ يا